Qu'est-ce que dire? On a bien planifié le match. On savait les points forts d'Yeroum bien. On savait qu'on va arriver très bien. Mouchkil. On va dire un 11. Je n'ai pas eu blessé, suspendu. Mais félicitations. Tous les joueurs, comité. Public aussi waha qui qassah maana marra marra, mais félicitations à vous aussi. Dès que le point est très important, Dayan a penalty, ça aurait été un autre match, mais grâce à Dieu, des fois il manque un tout petit peu de chance. Lyon, avec le travail, on l'a apporté. Un point, Tihatanja reste en première division, Deru Lidero. وازم ولا وجدا اي ف وما كنتش ما غامرتش ما كناش ماركي يفالي شانجي الماتش كان خصنا كيك شوز دو ديفيرون كان خصنا ديك لا ماجي ديال حمودان والحمد لله دخل جابها دابا كي ريكوبير ترانكيلمون في لي فاكونس هذا الشيء غامرنا معاه اون افي با لو شوا يفالي ريسكي اون ا ريسكي والحمد لله اون ا يو لو بو Ok. Andek, non, je vais prendre des exemples. Andek, Hamad El Achir. Andek, Ali Ben Amr. Andek, Ijroutan. Andek, Ima Sadil, Ima Hatim. Andek, Nusser. Laaba, ma ki wqfouch. Kunti drti معنا le voyage, kifash rjana men Esfi. Taarefha. ما تقدرش تخدم اللياقه البدنيه وانت تعبان. شنو كيوقع لنا؟ عندنا التيران قاصح، اوكي، خصنا نحاولوا. عندنا شي لعابه لعبوا بزاف، عندنا شي لعابه عندهم لاج، كلشي داكشي كيدخل في نفس لو بلا. الا بدينا غنجيو بعض المرات كيصحابنا بلا الا ترينيتي بزاف راه غتكون حسن، يون في لو كونتخير. فهمتيني؟ Ça n'a rien à voir avec la préparation physique, c'est plus mental. Ou la plupart des deuxièmes mi-temps, surtout en Afdar, mais quand c'est le premier mi-temps que la Boumzien ou Dakhlin, les joueurs ils sont sous pression. Ou quand ils ont mis là, ou quand ils ont mis le fond. Qui fait ce qu'ils ont mis là où ils ont mis là Quand on a mis le mot, on a mis le rejet, dire, ou le jet, on a mis le fond. Ça doit être le contraire. Mais le joueur qui entre le terrain, qui pense qu'il a 45000 واحد موراه كيدفعوا وكيعاونوا وخا يغلط كيصفق عليه ويعاود ويعاود ما كيخافش. Il n'a pas de pression. حنا on fait le contraire. في التليفون ديالي النمره ديالي ما عرفتش علاش خرجت عند كلشي. J'ai reçu plus de 250 messages qui قولوا ليا علي با معمر ما يدخلش يلعب. 250 messages بحسوبين le meilleur du match le meilleur joueur du match chapeau كل واحد يدير خدمته الجمهور يدفع ويعاون الصحافه تهضرش تقول لا فيريتي انا بغيتكم تشوفوا نتوما تشوفوا شنو كنترينيو باش تعرفونا واش كنديروا فيزيك واش كنديروا فيديو واش كنديروا تكتيك واش كنديروا اتاك واش كنديروا ديفونس فهمتي وتشوفوا اللعابه كيفاش كيترينيو كيفاش كيخدموا كيفاش مضابطين كيفاش كيحاولوا يديروا كلشي وانا بغيتكم تدخلوا لي فيستير دخلوا لي فيستير شوفوا شنو كاين راك نقول لهم شابو شابو برافو بكلشي الاكراهات اللي كانت شابو راه الريزولتا هذا كله راه هنا راني تكتيك ني فيزيك ني تكنيك ما كيدبش على شي واحد هنا راه سي دي جون اي زون دي فامي عندهم ولادهم عندهم هم مي كتجي نتا وتعاير له مو وتعاير له باه وتعاير له ولدو تزبل فيه كيفاش بغيتي يموت معاك ويدفع عليك حنا واخا حنا دوزنا صافي عندنا كونطونسيل لو كونطرا ديالنا عندنا فديك الباليزه المعيار وهذا سي با ان بروبليم نقبلوها باسكو سي اوت شوز مي سي دي جون سي دي جون اي او ليو دو لي بوسي لي زونكوراجي كنديرو لو كونترير علاش كنقولو الدراري Chapeau
شابو اون دو كاليتي ماشي كاليتي هما اللي عندنا واش نقدروا نجيبوا لعابه اخرى اخرين باش يلعبوا ما كاينينش كاينين هادو الو كيسكون دو فير لي زونكوراجي نكتبوا عليهم مزيان نعاونوهم يعليو الراس داكشي اللي كنطلب من كلشي مي دوماج شي وحدين كننساو باش نكونوا معاهم باغيين خدموا رجال تمرتو ما بغاوش شي شماتة يضحك عليهم وداروها خدموا شابو ليهم